قلت لها السيدة باش جات دخلات راه ما عندي حتى شي علاقة باش انها جات دخلات للدار ولا جبتها ولا قلت لها عطيها ولا حتى شي حاجه. حنا كنتغداو، وهذا الشيء ممكن تسال اي واحد، كنقولها لك السي يوسف، تسال اي واحد من العائلة ديالها، الا قال لك العكس ديال الكلام ديالي حكم عليا باش ما بغيتي انت والشعب المغربي. انا ما نحكمش اخويا، انا تنقول لك الواقع. لا، انا اللي كنعطيك الاذن، انا عطيتك الاذن. الا كانت شي حاجة حكم عليا باش ما بغيتي انت والشعب المغربي، حيت انا في الاول وقفت مع كنزه في الخير، ماشي وقفت معها باش غنسمسر معها. وبغيت نسمسر معاك نسمسر في الاول، علاش غنسمسر فيها؟ شحال غتعطينا كنزه كاع؟ غتغنيني؟ ما غتغنيني، ما غادي نغنيها. انا وقفت معها لوجه الله وباقي معها في وجه. دابا اللي بقى فيا الحال ان هادشي بان قال كاين شي وحدين غيستغلوا هاد الظرف هذا وغيبقاو على الله تقعدوا يكتبوا نصاب، كيحتال، نصاب كبير كيسترزق في كنزه. انا اشهد بالله العلي العظيم الا كنزه ما واخد منها حتى شي ريال، لدرجة انني عمرني سقسيتها غير شحال دخلتي ولا شحال عندك ولا شكون اللي دوا معاك. ما كان واحد اللي كنمشي معاها للمحكمة كتجي كتفلو كتبارك معايا. مؤخرا.